اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا الناس. مكاترنا قايبعة. ايه اليوم زارتي، لكن نرجع لكم لهذه ما تقلقوش، هي affaire هي وخلاص. مازدا يا بني ال matériel. اروح السي، اروح الاخضر نكملوا هذا الزقايق اللي عندنا هذو. هذه 55 وهذه 45. هذا اللي راك جاينا من بعيد مرحبا بك. هاي عندنا هذه الحمراء او عندنا الاخرى، هذه راهي فيها série تاع رواد جديد في ربعه. ها الرواد جدد في ربعه، في ربعه، في ربعه، ما تخلط والو. هذه راهي عندنا 45 برك. روح ما نصوروش، يبعد اللي ما يصورش فيهم. ايه رانا فوقنا لهم. 45 55 الرخايده هاش يا ابني. شوف لا لا هذه ماشية سبيقه ما فيهاش، رشاوه ما فيهاش، ضرب ما فيهاش، l'accident ما فيهاش، تمشي بال garantie. moteur باطا و suspension. هذه ثاني موتور باطا و suspension وقرعه الغاز. ارواح 55 45 صح. ورا حبايبي هذه قال لكم سبيقه ما فيهاش. هذه مازدا 2016 قال لك واش فيها سبيقه؟ قال لك قرعه الغاز 2022. افتح لي capot الله يفتح عليه. لكم سبيقه قطرة سبيقه ما فيهاش. هذه راهي عندنا هنا في عين وسارة وليد جلفه تاع خوينا هذا، كنطلعوا الرقم تاعو عيطوا عليها راه مش قاصر لها برك. 0 0 0 7 93 38 39 15. قال لكم عيطوا عليه، قال لكم موتور ماشي 40000. هذا حديث موله، هو قال احنا ما قلناش ماشي 40000 الموتور، قال لك محطوط. ها سنة نطلعوا الصنايدي 2016 زينة هايلة كوكاكولا. اللي يحب يعيط له عليها يعيط له عليها. راه هنا تبيع وتبدل ولا تبيع ابوي يا ابوي. ها وراه يا ابوي، راه هنا وراه عنده page في التيك توك تاع تليفونات، راه يبيع تليفونات هو ثاني. اللي خاصة اي تليفون يشتري ويبيع ومرحبا بكم. وثاني عنده l'affaire زينة، واش سموها الاخر تاعه؟ بهاء فون. عيطوا له يبعثها لكم في الخاص. مرحبا بكم خيوتي. اروح السي الاخضر. هاي عندنا 106، هذه نعطيكم عليها قول وفعل، نعطيك garantie عليها 1000 كيلو. هذه فيها garantie 1000 كيلو. دير ال compteur تاعك عندك 1000 كيلو garantie. فوق ال1000 ما درنا والو. فوق ال1000 ما درنا والو. ومشي 200 فوق ال1000 امشي. واش جابك راك؟ راني نحسبها quatrième لقيتها cinquième. نمشي بها اليوم سيفتها زعما. نمشي quatrième بعد قال لي سيدها دير cinquième. يا cinquième رحمة على بويك. والله ما اشتاق. والله ما على بالي بيها. هذه حايله سبيقه راها d'origine تاعها، بصح كاين بلايصات مبنترين كاينين ها هما التنقع، ورانا رايحين نقلفوها بربي ان شاء الله. بالك راح نديروها grenarde ولا يسموه هذاك الكريزين، هذا راح نديروها gris ان شاء الله، لا حفظ ربي ان شاء الله. البيعة تاعها 45 من الاخر. هذه عطاونا 52 مليون، فيها باب l'arrière ولا l'arrière فقط، فوق الاخرى كاع تينا صرتنا ما تخلط والو. عزيزي المشاهد رانا هنا، اللي يحب يجي مرحبا به. موتور باطا و suspension زينين صلاة النبي. هنا قال لك عند عمي الاخضر قال لك نوض démarreur صح. عندنا هذه عطاونا 72 مليون، هذه راها لحقت ل 72 والبيع تاعها كان 80. خلوا لكم حويجه تاع طريق والله يسهل لكم ان شاء الله. هذه راها essence gaz la tour فيها moteur un quatre صح. نروح نرجعوا لهذه لابوي. هذه اللي حاب يلبس، اللي حاب يمشي بها كيما راها خيرات ربي. 57 مليون فيها مقايرات تاع ثابروري ها هما هنا الفوق راكم تشوفوا فيهم. كاع essence gaz والو، حنا عندنا essence gaz ما عندناش تحية. هاي خيرات ربي. ماركيني مروك ابويا ماركي. هاي راهي عندنا عيطوا لعمك الاخضر. السبيقه تقريبا ها d'origine تاعها، d'origine سبيقتها. كاين بلايصات مبنترين. هاي هنا كاع ما فيهاش سطحه، ما فيهاش اللي نقول لكم واش راه فيها سبيقه. هاي راك تشوف في هذا ال raccord هذا اللي هنا هذاك صح. اصبر نشوفوا لها وراه. هذا فيها النص تاع الباب هذاك وشوية في جناح هذا وشوية في l'arrière mastic، مش سبيقه، ما كاش سبيقه. موتور باطا و suspension صلاة النبي. عيطوا الاخضر، ديروا متابعه، ديروا j'aime، وكبس كبس. ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.